بيكم في فيديو جديد على قناة جولديز. النهاردة هنرجع لروبلوكس شوية صغيرين، وبالأخص بلوكس فروت، الماب اللي كلنا طبعا بنحبه. بمناسبة أنا مش بلعب روبلوكس كتير، ان انا كنت الموبايل بتاعي مش احسن حاجة ومكانش بيستحمل، كان بيهني كتير وحوارات كده كتير، بس رجعت شوية شوية قد كده. فالحلقة هتكون عبارة عن تجربة فاكهة معينة، تقريبا النار. تمام، وبس كده. هنزل لكم كل يومين كده تجربة فاكهة مختلفة، لان انا معايا كذا فاكهة، بس عايز اختمهم يعني شوية او تكون قوتهم واضحة. بس كده يا شباب. وبينا على الماب يا رجال. مبدئيا ما اتطورتش عن اخر حاجة صورت فيها، ومش فاكر انا صورت قبل كده بلوكس فروت ولا لا اصلا. اهلا بيكم في بلوكس فروت. طبعا درسنا عشان عم لوفي ما شاء الله نازلين مع تيم عرب. فعل هاكي، ده انا بالهاكي. المهم نخرج نتفسح شوية. وطبعا زي ما احنا عارفين انا ما بحبش اسجل فيديوهات كتير من غير صوت، من غير شرح، لان الفيديوهات اصلا معتمدة اوريدي على الشرح. تمام. مبدئيا احنا هنروح هنعمل مهمة واحدة، هستعرض لكم فيها الفاكهة وهشرح لكم الفاكهة شوية. احنا نقدر نقول ان انا لسه نوب زي ما بيقولوا في بلوكس فروت، بس يعني احنا هناخد الناس اللي هناك دول، مش عارف ليه بس منطقهم هناخدهم. بصوا يا جماعة، اول حاجة بيكون عندك من ليفل 1 ماس 1. مبدئيا هشرح لكم بس تلفيل الفاكهة بالراحة. فيديو تلفيل الفاكهة كده بالراحة. اول حاجة، انت كل ما بتضرب بالفاكهة او بتضرب يعني بتفنش العدو اللي قدامك بحاجة معينة، يعني مثلا الماستري بتاع الايد او الفاكهة او السيف او الكانون او المسدس اللي معاك عامة. تمام، كل ما بيزيد الليفل بتاعه، تمام، او بتاخد اكس بي عليه يعني. فالماستري عندي في الفلام 157، ليفل 157. فالمهم، اول ضربة اللي هي الزد عامة في الكمبيوتر او الفاير بولتس اهيت، دي بتبدأ من ماس 1. ونشوف بيبدأ ياخد من كده ماشي زي ما انتم شايفين كده، نكتفها بالشكل ده. نجربها تاني. عايز اعمل خلونا نعمل ايوه تقريبا انتوا شفتوا بتعمل ازاي. المهم ده ماس 1، يعني دي اول حاجة بتنزل معاك مع الفاكهة. تمام. تاني حاجة عندنا ماس 10. بعد ما بتاخد الفاكهة ليفل 10 بيتفتح لك الفاير لايت، انت تطير بالفاكهة بتاعتك، وده بيكون الشكل بتاعه. هو بطيء نوعا ما بالنسبة للضوء، بس مش بالنسبة يعني بالنسبة للمجمع هو سريع شوية. بالنسبة للضوء بطيء قوي، فاهمني؟ فبس يعني ده تعليق عليه، ومش أسرع حاجة. تمام. دي تاني ضربة عندنا. انا بشرح الضربات باللي بتتفتح لك الاول. تالت ضربة عندنا بتبقى ماس 25، ان هو ماستري يعني.
اسمها بيرنينج بلاست، حرف الاكس في الكمبيوتر، ونجرب واحدة من بعيد شوية. ايوه دي بتبقى عاملة كده شبه القنبلة، بتحرق بيها الخصم او كده. نستنى تشحن ونجرب تاني من فوق بقى شوية. تمام يا جماعة، هو المفروض تقريبا انت شفتوا بتحصل ايه. نجرب مرة كمان، مش حارمكم من حاجة اهو. تالت ضربة عندنا بتبقى فاير كولمن، اللي هو عملها صابو في اسمها ايه المهم يعني عملها صابو في لما كان ضد الاعداء في الكولسيوم تقريبا. المهم الضربة ديت من اقوى الضربات بتاعت الفاكهة الصراحة. هوريكو شكلها من بعيد شوية، نرفع فوق. انا كده ضربتها لتحت عامة. حصل خير، استنى اتحمل. المهم يا جماعة، هو المفروض اضرب عليهم، بس انا عايز اوريها لكم من بعيد. تمام اهي برضه. حصل خير. نقرب شوية يا جماعة عليهم اهي. طيب احنا ممكن نفك ده نضربها عليهم عادي برضه، مش جاية مع سكة. طب يا جماعة احنا ولا نفك ولا نعمل. انا حاسس ان انا عكيت والله، بس الجود يعني تمام مفيش مشكلة. المهم يا جماعة بنحمل نار في ايدينا كده. لا بقى لا مش جاية معايا سكة والله خالص. طب بصوا يا جماعة، عامة ضربة قوية، انت بتطلع شعاع نار كده كبير قوي ضخم شويتين تلاتة. فاحنا نطلع فوق ولا احنا ساكنين وانه نعملها علينا. انت عملت ايه؟ انا والله ما اعرف. الضربة التالتة ماستري 100 قلت لها بالشمس ديت زي ما انتم شايفين كده، وبالحب كده هنحدف عليهم. بس هما تقريبا طاروا. بالنسبة للفلان اللي بقولكوا عليها ديت، دي في كينج ليجيسي مش في بلوكس فروت، وعشان كده ما بحبش العب الاتنين مع بعض، بحب اتلخبط كتير. فالمهم دي كانت كل الضربات في الفاكهة، ونعملهم بقى مرة سريعة. اول ضربة، تاني ضربة، ثالث ضربة، دي اقوى ضربة بالنسبة لي عامة، رابع ضربة، وبس كده. نقدر نقول ان احنا فنشنا عليهم، بس مش قوي. انت كمان هتقعد لي يعني. بالنسبة لفاكهة النار، شرح بسيط للفاكهة. لوجيا من ضمن الفواكه اللي انت ما بتتلمس فيها لو انت الخصم اللي قدامك ضربك يعني، بس لما تكون ليفلك اعلى منه بحبة حلوين، يعني مثلا بتاع 10 ليفل او حاجة، تمام، او اكتر فاهمني. يعني في الاول بتكون ليفلين كده، بعدها بتزيد. بالنسبة للفاكهة نفسها فهي فاكهة قوية، مفيدة نوعا ما، بس انا مش بحبها اوي الصراحة يعني، عشان مبقاش كداب. فبس كده تكون خلصت حلقتنا، واشوفكم الفيديو الجاي هنجرب فاكهة جديدة. باي باي.